بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمين المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب رفع البصر إلى الإمام بالصلاة. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: قال النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الكسوف: رأيت جهنم يحطم بعضها بعضا حين رأيتموني تأخرت. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قال: قلنا لخباب: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟ قال: نعم. فقلنا: بما كنتم تعرفون ذاك؟ قال: باضطراب لحيته. وبه قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أنبأنا أبو إسحاق قال: سمعت عبد الله بن يزيد يخطب قال: حدثنا البراء وكان غير كذوب، إنهم كانوا إذا صلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فرفع رأسه من الركوع قاموا قياما حتى يروه قد سجد. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: خسفت الشمس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فصلى. قالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأيناك تناولت شيئا في مقامك ثم رأيناك تكعكعت، فقال: إني رأيت الجنة فتناولت منها عنقودا، ولو أخذته لأكلتم منه ما بقي في الدنيا. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال بن علي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال: صلى لنا النبي صلى الله عليه وسلم ثم نقل المنبر فأشار بيديه قبلة المسجد ثم قال: لقد رأيت الآن منذ صليت لكم الصلاة الجنة والنار ممثلتين في قبلة هذا الجدار، فلم أر اليوم في الخير والشر ثلاثا.